ça que allez très bien تلقاو فيديو جديده. صافي دخلنا في البرد في لا سيزون. اليوم الجو كاين الشتا، قلت غادي نجي نبابوتي معكم ولبست لو بول ديالي لي زيزاليز على لا بيريود ديال ليفر نويل تو سكو فولي. شوفوا جادور هاد لو بول هذا. بغيت نشوف لا فيديو اليوم غادي نبارطاجي معكم لا بوكس ديال هاد لو موا هذا سيتادير ديال نوفمبر. الا عجبتكم وبغيتو تكومونديوها راه غتلقاوها في لو سيت حتى لا فان ديال الموا هذا ديال نوفمبر. ما عرفش لو برينسيپ ديال هاد لا بوكس راه حط عليها فيديو سبيسيال ليها، نخلي لكم لو لين ديريكت ديالو في لا بار دانفو، سيرو شوفوها لان فريمون هاد لا بوكس هادي زوينه بزاف. الوغ غنبداو بلا بوكس ومن بعد غادي نبارطاجي معكم لي برودوي فيني. ما غاديش نقول لي فافوري، لي برودوي فيني سامبلومون باسكو هذا التيب دو فيديو كيعجبني. هاد لي فيديو اللي كيعطيو لي زافي على لي برودوي صراحه كنشوفهم انا مفيدين، او موان ملي كنشوفوهم ما كنتقلبوش حنايا. ملي كنجمعوا بزاف لي زافي بوزيتيف على واحد لو برودوي راه سيغتينمون راه مزيان، وكذلك ملي كنجمعوا بلوزيغ زافي نيجاتيف على واحد لو برودوي راه بلا ما نضيعوا فلوسنا. كوم دابيتود كل شهر كيجيو 6 ديال لي برودوي. هكا جات لا بوكس هاد الشهر هذا نيفي بلو. مورفين كيصيفطوا داك الكتيب صغيور اللي كيبريزونطيو فيه لي برودوي، مي هاد المره دايرين غير هاد الكارد هادي، بقاو غادي كينقصوا في البابي. او ديبي كانوا كيصيفطوا ماغازين ال اللي هي ماغازين معروفه وغير بوحدها، راه كدير وخيلا شي 5 اورو ولا 6 اورو. كانوا كيصيفطوها مع لا بوكس دائما. من بعد ولا كيديروا غير داك الكتيب اللي كيبريزونطيو فيه لي برودوي اللي كيصيفطوا في لا بوكس، ودابا شفتهم ولاو دايرين غير كارد. كاين هنا بان هاد the edit نوفمبر غادي يكون اونلاين، بيتيتر كو من هنا لقدام وقيلا غادي يكون غير اونلاين. دايرين هاد الكود بار هذا كتسكانيو وكتشوفوا لي برودوي لا بريزونطاسيون ديالهم كيفاش تستعملوهم، هادشي كامل اونلاين. اول برودوي طاح ليا في يدي هو هذا المويسترايزن فول ماسك. صراحه جا فوقتو لانني انا محتاجه دابا نرطب رجليا. كنظن كاع الناس في هاد الوقيته هادي اولا كيخرجوا من الصيف وديك قوه الشمس والاكسبوزيسيون بالنسبه للناس اللي كيكسبوزيو رجليهم للشمس كينشفوا، يزيد يكملها ليهم البرد كيزيدوا ينشفوا. دونك سي لا بيريود بور هيدراتي لي بي وما خصناش ننساوهم. دونك هادو كيجيو اون فورم ديال تقشرات ديال البلاستيك بحال الشكل ديال هادوك اللي كيقشروا، غير هذا غير كيرطب. تتلبسوهم دايرين 15 مينوت و تحيدوهم. مي انا بصراحه بغيت نستعملو غادي نلبسو منو تقشرات ونعس به الليل كامل. 5 دقائق قليله. هاد لا مارك هادي اول مره كنسمعها، سي اون مارك كوريان ابارامون سميتها لو ميني ماكارون. بتاتر مارك جديده مي كيعجبوني انا اون جينيرال، كيعجبوني لي مارك كوريان. دوكو وي سا برومي كنتمنى انه يكون زوين. منين غنجربو نحاول نبارطاجي معكم شي فيديو. نيكست كاين هاد رينايت كريم. هذا كريم كيدار لا نوي باش انفان فيه قالك لي فيتامين اللي كيصلحوا البشره وكيخدموا مزيان في لا نوي. من الاحسن نديروه في الليل ونعسو به باش الغدين تخرج البشره ديالنا زوينه. لا مارك كومفورت زون. وهذا البرودوي هذا هو اللي كانوا دايرين به سنيك بيك ديال الشهر اللي فات اللي كان مبينينو في لا فان ديال هذاك الكتيب الاديت. فيه بزاف الحاجات زوينين لابو الصراحه. فيه غوجي بيري، فيتامين اي، يالونيك اسيد، ماكاديميا اويل وحوايج اخرين. وي اتيستي مزيان. انا دابا ما عنديش دابا شي نايت كريم، ومنين رجعت كندير سكين كير ديالي عادي نقدر نجرب دابا لي كريم سون بروبليم. نيكست هاد بالانس مي كيصيفطوها بزاف في لا بوكس. عندهم بزاف ديال لي برودوي ديال البشره، مقشرات، مرطبات هذا. وهاد المره صيفطين هاد بي اتش اي ولا بي اش ا اكسفوليتين كونسنتريت هكا سميتو. صراحه جمعوا لي بزاف من هاد لي برودوي ديال التقشير. ومع هاد لا بيريود هادي اللي دوز مع البروبليم ديال وجهي ما بقيتش كنستعملهم كاع، حبستهم. دوكو با مال عندي دابا في ستوك، خصني غير نبدا نجربهم. الوغ هذا ابارامون لي ليكيد كيدار بهذاك لي كوتون ديسك، كتمسحو هكا بكوتون ديسك. نيكست هاد لا مارك تاهي فيتن مصيفطينها سميتها بري، جيسبر كو جا برونونس بيان. ايجليس ثروت اند ديكولتيج كريم. هاد الكريم هذا خاص بهاد لابارتي هذا سلازيغ العنق و الديكولتي. نتوما راكم عارفين مع لاج كيبان كثر في العنق
وفي الديكولتي خصوصا عند لي فام ولو دابا كيديروا بزاف ديال لي كريم بزاف ديال لي سوليوشن باش ينقصوا من التجاعيد اللي كيكونوا في العنق وفي الصدر. بصراحه انا عندي بلوتو في العنق ديالي لانه كنحس به رقيق هاد الجلده هذه ودغيا كنشوف دغيا هادي دونك كنحس بان العنق ديالي اللي بلو اجي كو مون فيزاج. مي سينون الديكولتي عندي انا عادي صراحه هاد الساعه مازال ما بانش فيه الشرف مي سينون وي تيستي شوفوا كي داير حديرو زوينه صراحه. هاد السايز ما كافيش باش نكونوا متفقين باش تشوف ريزولتا، ولكن هادشي كيفكرك بان هاد لابارتي ديال العنق وديكولتي خصها تكون ديما مرطبه، واخا تكون غير الكريم عادي اللي كنديروه في وجهنا حتى نديروه للعنق ديالنا و ديكولتي. نيكست كاين هاد القلم الصغيور بيني وبينكم هاد التخربيقه هادي. اولا بعدك انا مابقاش عندي مع هاد الاقلام بحال هكا سي صافي ديمودا هادشي هذا، ولاو دابا الاقلام اللي كيطلعوا ما كيحتاجوش داك المنجره. شكون باقي دابا عنده منجره غير يقول لي. صراحه ما بقاش عندي مع هاد الاقلام هادو سنين ما بقيتش كنستعملهم. et en plus que ça c'est quoi cette taille ديالها جديده شي مونيكا. alors la marque سميتها دييغو دالا بالما. اول مره نسمع عليها صراحه مي ما عجبنيش هاد البرودوي فهاد لا بوكس هادي ما عجبنيش جاني غير تخربيقه. اخر برودوي صراحه كيوت سو كيوت. سي جو مابيل بيان كانوا دايرين لو شوا ما بين ماشي لو شوا كانوا دايرين انت وزهرك شنو غيوصلك ما بين 3 برودوي اللي عاقله. كان ان اوتر برودوي ديال الشعر كنت كنقول دابا ما كرهتش يوصلني هذاك ديال الشعر لان قلت لكم هاد الايامات عزيز عليا نتيستي شعري دي برودوي هكا اللي يكونوا زوينين كلين محدو قصيور كينفعوني. هذوك لي دوك السمول سايز اللي كيصيفطوا انا كيجوني مزيانين مع لا لونغور ديال شعري كيجوني توب. كنت كنقول صافي يجيني هذاك ديال شعر مي ما جاش. وكان ان ترويزيام ما بقيتش عاقله شنو هو مي سينو انا وصلني هذا. alors هذا سي ان سيروم بور لي كوتيكول لهاد العيبات اللي عندنا في الطفال. صراحه حتى الطفال ما كنديوش فيهم الصراحه. هاد الايامات الطفاري مكرفسين كنزيد نكمل عليهم كندير طول الطون دي كابسول في الضفاري راكم كتشوفوا لي كابسول في الضفار كيخرجوا عليهم. الا حيت الكابسول كندير الجل، الا حيت الجل كندير كابسول. ما خليتهمش يرتاحوا دابا راه ما عرفتش كيفاش مخليهم ترانكيل. دونك سي اون بون اوكازيون بور تيستي. نشموا الريحه هي الاولى. جو سي با بور فو مي انا ديما نيفي سابقني ديما خصني نشم اي حاجه. خصني اول حاجه اول امبرسيون ديالي من غير بنادم اول امبرسيون عندي على شي حاجه خصني نشمها. جونغ الا بغيت نعرف الحاجه واش نقيه خصني نشمها قبل ما نشرب. مثلا شي كاس خصني نشمو شي حاجه غناكلها خصني نشمها هي الاولى. لي برودوي قبل ما نستعملهم خصني نشمهم. فرانشمون ديما نيفي هو اللي كيسبق الاول. ما عرفتش هاد القضيه يقولوا لي عافاكم واش نتوما ولا على حساب. كاينين دي تيب اللي كيديروا هاد القضيه وكاينين اللي لا. جو بونس ماشي كاع الناس كيديروا هاد القضيه هادي. دونك نشموه ريحه مانيفيك صراحه. واحد ما عرفتش الريحه ديالاش مي ريحه زوينه نورمالمون غادي يكون كيدير غير بحال هكا وتماسيوه مزيان. دير بحال شي سيروم بحال السيروم ديال الشعر. يعني so rich vitamin E infused cuticle elle est très riche بالفيتامين E. ولا مارك هاد NCLA فايته سمع عليها وقيلا كدير داكشي توسكي سباير داكشي ديال الظفار. صراحه ما عارفاش لو ديتاي ديال شنو كدير ولكن فايته سمع عليها. الصراحه الريحه واعره. شي ما تلقينا خلي دابا ظفارك وكملي كتهضروا مع راسكم بوحدكم. انا كنهضر مع راسي الصباح اللي كنقدرش نفيق كنقول لراسي شي ما حبيبه نوضي حبيبه كندلع راسي. واحد هو اللي يدلع راسو. ان توكا اوكي اشاك فوا كندير لكم بارطاج ديال لا بوكس كنقول لكم اين برودوي نمبر 1 اللي عجبني صراحه هو هذا. الريحه واعره. ثاني حاجه هو ان ما عنديش حتى شي حاجه بالنسبه لي كوتيكو وغير هاد لي في اللي عطاني دابا راه زويون. شفتيو قبل كانوا كيبانوا ناشفين دابا صافا.
احفس برودوي راكم عرفتوه هو هذا. ثاني برودوي زوين هو هذا، لانني انا محتاجه ليه، محتاجه نرطب رجليا هاد الايامات، ناشفين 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 بزاف. هذا حتى هو excited to try it، خصوصا ان شي حاجه كتدهن في الليل. ما شميناش هذا، ما شميناش بلاتي نشموه كيفاش ما شميناش. حتى هو ريحه زوينه، فيه ريحه ديال بحال اكستري دو فلور، بحال لو دغوز صافا. المهم الريحه بعداك مزيانه، حيت انا البرودوي اللي كان فيه الريحه خايبه ولا مجهده ولا ما كيتعجبني كنبقاش نزعم عليه. وي صافا، هذا خفيف نيت مزيان ديرو تنعس فيه، كتحس بواحد الريحه خفيفه. انا اللي كانت الريحه مجهده شي برودوي خصوصا اللي كنت غنعس به راه نقدر ما نعش. and that's it. بلوز انفورماسيون على لا بوكس وعلى لا بروموسيون اللي كاينه دابا غادي تلقاوهم في لا بار دانفو. Allez, on passe, on a pas mal de produits اللي جا ليا في يدي غادي نوريه لكم، غنهضر عليه، غادي نعطيكم لافي ديالي وندوزوها رابيدمون وما نطولوش في كل برودوي. الا كان شي انفورماسيون ما قلتش على برودوي باش تعرفوها غير سولوني في كومونتير راه غادي نجاوب. نو باي، الوغ نو باي حتى هو جا في لا لوك فانتاستيك بوكس اللي وريتكم من دابا. هادشي باش كتعجبني انا لا بوكس، كتخليكم فريمون كتجربوا بزاف د الحاجات، بزاف د لي برودوي، كتعرفوا دي مارك جداد. صراحه واعر هاد الكونسيبت هذا بواحد لو بري اللي زوين. داك لو بري ما يشريكمش حتى برودوي واحد، فهمتي واش بغيت نقول؟ الا جيتو تشريو دي برودوي باش تجربوهم غتلقاو راسكم عندكم واحد 1500 درهم باغ موا. الا بغيتو تتبعوا لي مارك وتشوفوا داكشي اللي كيخرج جديد ايتترا. سينو في لا بوكس كتقام 15 اورو، وكتجربوا فيها بلوزيور برودوي واحد لا فورم اللي مناسبه، لان فاش كتكون عندك فورمه كبيره راه كتبقى غير كتشد بحال دابا مثلا هذا. الوغ هذا صيفطوه، كانوا صيفطوه في الريل سايز ديالو، ها هو دابا غير شاط. الصراحه مازال ما سالاش، ولكن بارك عليه دوز اكثر من عام وهما دايرين هنايا 12 موا. الا ما كنتوش عارفين راه في كل برودوي كيوريوكم هاد العلامه هادي كتعني بان من مورا ما تحل البرودوي شحال خصو يبقى عندك. هنا دايرين 12 موا، 12 ام هي 12 موا، c'est-à-dire ما خصكش تفوت 12 موا. دايرين لك مثلا 6 ام راه 6 موا، ما تفوتش 6 موا، فهمتيو؟ مي صراحه حنا كنفوتوها شي شويه ماشي مشكل بوغ سيغتان برودوي. بوغ دوطخ بحال دابا مثلا فون دو تان ولا شي حاجه ديال لابو من الاحسن ما نفوتوش ديك لا بيريود، باش ما ديرش لنا مثلا شي رياكسيون ماشي هذيك، شي حبوب شي حاجه، من الاحسن نحترمو. مي سينو كاين شي حاجات واخا نزيدو ليهم ماشي مشكل. او ميسيلير بحال هذاك اللي كيتباع ديال غارنيي، غير هو هذا صراحه لي زانغريديون ديالو الى تري كلين، كان زوين بزاف. حتى الريحه ديالو كانت الصراحه خفيفه، انا كان كيعجبني. فيه الالوفيرا، فيه التيفير، فيه بزاف الحاجات اللي زوينين. كان جانتل على السكين، تاع كان كيصلح حتى البو سنسيبل، ما عمرو ما دار لي شي مشكل. مي انا قررت انني نحبسو بركه باش ما يديرش ليا ثاني شي مشكل. مي سينو يا سي جامي بغيتو تجربوه راه كاين في لو سيت lookfantastique.fr. نيكست هاد البروم هذا ديال لا روش بوزي، صراحه هذا كان جا في واحد الباكي وجربته زوين بزاف. ولا دوك لي بوفي د شالور اللي كيجيو مثلا العيالات اللي كيفوتوا اللي كيوصلوا لسن الياس، كيبقى تطلع عليهم واحد الصهده وهادو كيسخليهم وجههم. كاع الناس اللي كيحسوا بديك السخونيه كتطلع عليهم في وجههم، هذا الزوين فريمون كيبرد صغا فريشي وكيصلح حتى لابو سنسيبل، لانه هو غير او تيرمال خفيف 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 بزاف وزوين زوين صراحه. دونك هذا سي طون توب. هاد السيروم ديال العينين، الوغ هذا اللي خايب فيه هو انه ماشي سيروم ثقيل، باقي فيه واحد شويه شفتيه داير بحال الماء، دوكو ماشي شي حاجه اللي براتيك اوتيليزي. لقيتها ما عجبتنيش فيه. ثاني حاجه ما شفت حتى شي حاجه ما شفت والو. جو بريفير ان يكون شي سيروم باش يدخل هاد لابارتي دي كتكون خاصها فريمون ترطيب. الماء ما كيفياش، سيتادير ان برودوي اون فورم هكا تري ليكيد كنظن ما كافيش. دونك هذا صراحه هذا تا هو وصل في لا بوكس ديال واحد الشهر ما بقيتش عاقله، سميتو كيوي من لا مارك دكتور بوتانيكلز. هاد دكتور بوتانيكلز صراحه لي برودوي ديالها ما عندي ما نقول فيهم، مي هذا صراحه ما شفتش شي افي، ما عجبتنيش لا تيكستور. دونك بور موا سي ان فلوب. هذا صراحه واعر بزاف. هذا سي ان ايلايتر ليكيد ديال لوريال،
سميتو غلو مون امور، سميتو واعره. الوغ صافي هذا باقي فيه زعما كيدار، ولكن بارك عليه صافي. شفتي كيفاش تسهل لك هواياتي تكون هكا ملي كتهزي كيبدا يتقطر شي شويه. هذا المشكل فيه ديال انه بزاف عليه، هذا المشكل فيه هو انه بزاف ديال البرودوي. ما هذا واخا تكوني غدوزي به 5 سنين وغيبقى لك. كانوا يديروا شي فورما صغيره باش الانسان يتسالي ليه عاوتاني يشري، لان ما يديش يستافد منه. حتى هو دايرين فيه المده الصلاحيه ديالو 24 موا، وصراحه الريحه ديالو ما تبدلاتش. زعما ممكن نقدر نزيد نستعملو، مي قلت انا باركه لانها عندي تقريبا هذه 3 سنين هو عندي. دونك صافي الله يجعل شي بركه. زوين كديروا هكا نقيطه في البلايص اللي بغيتو ديروا الايلايت، نقيطه سا سوفي. خصوصا هاد لا كولور هادي دغيا كتماريا مع لا كولور ديال لابو، وكتعطي واحد ليفي فيغ لو ناتورال. ما غاديش نقولوا لو ناتورال، مي فيغ لو ناتورال، ما تيبانش داك الهايلايت بلاكا. دونك هذا سي ان توب دو شي توب. توجور في الهايلايت، غير هو هاد المره هادي من عند مايبلين. الوغ هاد الهايلايت سميتو ماستر ستوربين ليكويد. اوكي، هو كيفاش كيجي غادي تكونوا كتشوفوه في لي غون سورفاس. صراحه هذا باغ كونطخ بلاكا مجهد، وديك بيض، ديك اللون ماشي بيض. عرفتي كيفاش هانتوما شفتي؟ صراحه راه باقي فيه هذا، غير هو حتى هو دوز عندي الوقت. حتى هو راه عندي تقريبا هادي 3 سنين ودايرين فيه. انا باغ كونطخ هذا راه غير 12 موا. هذا راه غير عام انا دوز فيا 3 سنين. مي صراحه ما كنتش كنديرو بزاف، مكانش كيعجبني باسكو كيعطي واحد لافي ديال الطباشير سي ترو. دونك هذا باغ كونطخ فلوب. شوفوا هاد التوب فلوب بالنسبه لي انا، دونك بيتيت يقدر يعجبكم. خصكم ديروه وتمسحوه كاع كاريمون، عادي يبان واحد اللفه اللي شي شويه ناتورال. الوغ ماسكارا من عند جولدن روز. هاد لا مارك هادي كتعجبني بزاف لانها ان بون رابور كاليتي بري، c'est-à-dire كتلقاو الاثمنه مناسبه ولا كاليتي ديال لي برودوي زوينين. الوغ هاد الماسكارا هادي كتجيني انا احسن من هذوك ديال ميبلين ولا ديال لوريال، احسن منهم بزاف لان الشيته ديالها زوينه. كتعجبني الشيته ديالها، شفتيو كبيراش خصوصا اللي عينيهم صغار بحالي انايا. هذه كنتحكم فيها وكنقدها مزيان. الوغ دابا عندي واحد ديال ميبلين نسيت شنو سميتو، واحد راه موف خرج مؤخرا، خايب بزاف الشيته ديالو خايبه. قال راه هو اللي كنت درت في الفيديو اللي فات، صراحه ما عجبنيش هذا. باغ كونطخ هاد جولدن روز هذا توب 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 واعر. الا بغيتو ماسكارا واحد اختاروا هذا صراحه. البري ديالو ميم با 70 درهم، ميم با 70 درهم. دونك زوين بزاف، كيعطي واحد ليفي كيكبر العين، كل ما مشطو كل ما كيطلع مزيان وما كيكوليش الشفار. دونك زوين هذا بزاف، زوين زوين زوين. الوغ سميتو ما عرفتش، تمحات السميه ديالو، مي سينو غادي نقلب على السميه ديالو ونخليها لكم دابا هنا في ليكرون. توجور في الميكاب هاد المره عندي هاد لوز باودر اللي كتكون بيضه، معرفتش باقي فيها شي شويه يخرج نوريكم. فوالا كتكون دايره بحال الدارك، زوينه عادي خفيفه ما كتبانش داكشي مدقص. جو سي با ترو فون دو طون بو داكشي بزاف. نو هذوك لي لايرز ديال الميك اب، ما صراحه انا كندير غير بروتيكسيون كريم هكا دو جور، برايمر، بيبي كريم كاع الا درت. مي في صراحه شي حاجه هكا ثقيله ما عنديش معها، وهذه باش عجباتني. شو دايره لكم زعما شنو تشوفوا هنا، هذه باش عجباتني. خفيفه بزاف، خفيفه وكنت كنستعملها خصوصا في الصيف. راكم كتعرفوا في الصيف ليسا لي المكياج الصيف، ماشي نديروش المكياج الصيف. دونك كديروا غير خصوصا اللي كانت عندكم بو ميكس ولا غراس، كديروا بروتيكسيون سولير وكديروا هذه بحال ما دايرين حتى شي حاجه ساماتيفي، كتعطي واحد لي فيه بون مين وغزاله. هذه نعاود نشريها. الوغ السميه ديالها ها هي، واش عندها شي نمره شي حاجه انتوكا هادشي اللي مكتوب فيها اللور. دونك هي فقيره ما فيهاش ارقام ولا شي حاجه لانها بيضه وصافي. ما لوز باودر ان توب. الوغ دابا غادي ندوزو كريم سولير من عند هاد لا روش بوزي. صراحه
هذه نمبر 1 عندي انا بالنسبه للتيب دو بو ديالي في الصيف، لان في الصيف كيولي عندي بو ميكست، وفي البرد بحال كتنشف ليا لابو شي شويه. هذه اونتي شاين ما كتخليش ديك الشبيات وكيشقشق وكتباني من بعيد. هذا لا، هذا زوين دغيا كيتابسورب في لابو. هذا اونتيليوز اكس ال، ما عرفتش واش كاين اونتيليوز اخرين ولا لا، مي سينو هذا اونتيليوز اكس ال اونتي شاين. خذوا هذه اللي فيها هاد لاباغ خضراء هذه. الا نتوما عندكم هاد المشكل ديال ولا ما كيعجبكمش ديروا شي كريم سولير اللي تكون هكا كتبري ولا كتخلي لكم وجهكم شخلا بابا بحال الملويه. دي اس بي اف 50. عندي حتى لا فيرسون تانتي ديالها، ديك تانتي كتكون خفيفه او ميم طون الا بغيتو ديروا بحال دايرين بيبي كريم اللي خفيفه او ميم طون اس بي اف 50، دونك سا طومب بيان. صراحه هذيك تانتي تكلاسات عندي هي لا دوزيام من مورا واحد الكريم سولير اللي ولا عندي هو التوب دو توب. نخلي لكم التصويره ديالو هنايا. هذا هو التوب اللي ولا عندي دابا. من موراه اونتيليوز نيت وهي طانطي. مي سينو هذه مكلاسه هي الاولى باقا، لان في لا فيرسون دي الكلير ولا كريم ولا شاك جور وكدوز بزاف. طب الوغ هذا كريم ديال لي ما ديال هاد لا ماركه دي بولر، حتى هو كنوصلني في لا بوكس. هاد لا ماركه دي بولر واعره، ديما كدير داك كريم اللي غيش كيصلاحو بزاف للناس اللي عندهم بو سيش ا تري سيش فواغ اتوبيك، اللي كدير لهم بروبليم ديال ليكزيما ولا شي حاجه. هاد البولر هادي عندهم بزاف ديال لي برودوي اللي زوينين. راه غادي تلقاو هاد لا مارك ولي برودوي ديالها غتلقاوها في لو سيت lookfantastic.fr. هذه كانت ديال ليما، وصراحه كانت كتعجبني بزاف. راه باينه من التعصيره اللي درت لها. انا الحاجه اللي ما كتعجبنيش راه كتبقى محطوطه بحال هكاك ليها حدايا فلو اللي قبل من الناس كندهن بها وكالناس، دونك هذه فريمون حتى هي الطوب. الوغ لوريال هذا سي ان بور اولا البلور، لا ترجمناه هي الضباب، شي حاجه كتضبب، شي حاجه كتضبب. الوغ هادو لي كريم هادو اللي ولاو كيخرجوا مؤخرا كيديروا افي بلور. شو باقي فيه؟ مزيان. شفتي؟ وهذا بحال اللي كيجيني انا بحال شي كريم خلطنا معها بودر، ماشي بحال شدنا شي كريم دو جور وخلطنا معها ديك البودر لوز باودر، خلطنا معها باش كيولي او ميم طون كديروا شي حاجه كترطب او ميم طون سا ماتيفي وكتصلاح للناس اللي عندهم هكا لي بور مفتوحين بزاف، وملي كيديروا فون دو طون كيبقى داك الشيبان ماشي مزيان. دونك ديروا هذا هو الاول. دونك هادو زوينين، هاد البلور هذا وهذا ديال لوريال صراحه كان زوين، كان عاجبني. وشحال هادي هو عندي. دونك ساي باي باي ان توب. من نفس لاغام كاينه هاد البيبي كريم، هادي نفس لاغام ديال هاد البلور هذا من عند لوريال. اللاغام هادي سميتها روفيتا ليفت. صراحه هاد البيبي كريم واعره. ما دايرينش هنا هذا اين رقم، مي ان توكا دايرين بيبي كريم اونتي اج 20. جو سي با وقيلا كاينه غير رقم واحد، مي سينو الا كان غير واحد راه شي شويه بحال فونسي. هانتوما راه باقا شي شويه هنايا تبان لكم. انا كنت كنستعملها في الصيف خصوصا، من هكا ملي كيدخل الربيع كنبدا نستعملها واعره بحال فريمون ما دايره والو، كتعطيكم واحد ليفي بون مين، وداك لو كو ديال البيبي كريم ما كيبانش، كتبان البشره ديالكم فريمون بحال ما دايرين ليها والو، بحال دايرين غير شي كريم دو جو. زوين هذا بزاف، عجبني بزاف. احسن بيبي كريم جربته هو هذا، وغادي نعاود نشري. دونك هذا فريمون ان توب توب توب. بدلو شويه وندوزو للعكوره. الوغ هذا ماك، هاد العكر هذا صافي راه باقي فيه واحد شويه ولكن بركه عليه. عندي الصراحه سنين 2016 هذا. كنت ديك الساعه باقا في اكادير، كنت ساكنه في اكادير. بالنسبه للناس اللي ما عارفينش دوزت واحد البون بيريود في اكادير، وكنت شريته من ستور ديال اكادير اللي كاين في المارينا. دوكا وقيلا هو اللي كاين تماك في اكادير كنظن. المهم كنت شريته من تماك، ستور اوفيسيال ديال ماك كيبيع غير لي برودوي ديال ماك. هو وهذا راه قربت ندوبو ونخرج داكشي اللي بقى، فريمون ما سخيتش بيه. واحد لا كولور نيود كي باس بارتو اللي كيجي مع كاع اللون ديال البشره هو هذا. انا نقول لكم النمره، انا ما عنديش نقول لكم النمره حيت ما بقاش ساعات. هذا باقي مكتوب فيه سميتو بليز مي. هاد لا كولور هادي سميتها بليز مي، هاد اليد ما خليت ما درت فيها، هي لا كولور
توا غوز نيود. وريحة الماك راه يا سلام. هذا سميتو بليز مي ا 65. وهذا دابا غنقلب اونلاين ونحط لكم هنايا شحال راه لا ريفيرونس ديالو، لان هنا مابقاش كتبان تنحات. صراحه واعرين هاد الشوش هذا. بغيت نوريكم لا كولور، ما بغيتش نوسخ يدي، ندير لكم غير شويه. ها صراحه واعر، خصكم تشوفوا كيفاش كيجي في الفم، مانيفيك. وغادي خصوصا هذا غادي نعاود نشري هذا النيود هذا، غادي نعاود نشري هذا. عندي بزاف بحال هاد لاكولا غادي، دونك ما غاديش نعاود نشري. سينو لا كاليتي ديال الماك راه بلا ما نشكر فيها، فريمون توب. توجور في لاكولا كاين هاد سوبر ستاي ديال ميبلين معروفين. هاد لاكولا كانت كتحمقني، شي مات كنت مضروبه عليها ما كنحيدهاش من فمي. صافي دابا بارك عليه لان لا ريفيرونس هي سميتها كريتور نمره 35. اللي كيعجبكم تمشيو هكا مجهدين في لي روج عليف، ما عندكمش مشكل انكم زعما لا لي كولور ديال واحد لا كولور انكرويابل. نبقاو في لاكورا. الوغ هذا كلوس، هاد المره ديال هاد لابيلو راه معروفين، كتقدروا تلقاوهم في لي غراند سورفاس. هو او ميم طون كيرطب بحال لي لابيلو العاديين، نفس لا كاليتي. و زيد فيه هو انه شفتيو عنده واحد لي فيه شايني، صراحه كيعجبني بزاف. ولكن صافي بارك عليه دوز ونيت راه ما بقى فيه والو، خليها غير نجبدو بالمعلقه. حتى هذا لا ريفيرونس ديالو تمسحات مالوغوزمون، مي ها هو كيفاش داير. شفتوه الا شفتوه راه غادي تعرفوا، راه باينه من الباكاجين ديالو ان لا كولور ديالو هي كاينه هنايا في هذا الباكاجين. هذا تا هو ان توب برودوي. قبل من الاخير في توسكي ميك اب هو هذا، مبقات فيه التسميه. هذا جو سميتو فيت مي، غير من العقام ديال فيت مي ديال ميبلين كونسيلر هذا. والصراحه هو ثقيل شويه. هذا كنقول انا ماشي ديال تو لي جور، فرانشمون سي ان فلوب. الا كنتو عاد بغيتو تجربوه راه ماشي ديال شاك تو لي جور. هذا ديال ميك اب شارجي، بغيتو ديروا فريمون فون دو تان ثقيل وديروا معاه شي حاجه ثقيله تمشي معاه تحسن العينين، ننصحكم بهذا. مي فينالمون اموا الا كنتو نتوما كديروا ميك اب شارجي كل نهار راه يصلح لكم. انا بالنسبه لي كان ان فلوب. لاست برودكت هو هذا البرايمر هذا من عند هيلو فاب. احسن برايمر كاين صراحه، لو ميور دي ميور. هذا البرايمر هذا اللي كتقلبوا على شي برايمر خذوا هذا احسن برايمر جربته. كيتباع في لو سيت لوك فانتاستيك. ما كتلقاو تكونوا عليكم مضمونين راه هذاك البرودوي اوريجينال. وغير ندير توب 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 توب. احسن برودوي في هادشي اللي وريتكم دابا كاملين، احسن توب فهاد لي توب اللي وريتكم دابا. الا قبل ما ندوز لي برودوي فيني ديال لي شوفو و ديال لو كور، غادي نوريكم واحد البرودوي اللي هو ما اللي هو بارفان ديال الرجال. الا كتقلبوا على شي بارفان ديال الرجال ان بون رابور كاليتي بري، سيزير لو بري رخيص و الريحه زوينه. هذا الوغ هذا غادي تلقاوه في مينيسو، سميتو ايس كول فيغور ولا فيغور غلاسي. شفتيو كيفاش دايروا؟ جو بونس عندهم حتى لا غام كامله، سازير جيل دوش بونس وداك برودوي غازاج سي جو مي ترومب با. ان توكا الا لقيتو باك راه مزيان كادو، اصلاح الكادو راه بغيتو تعطيوه لشي راجل وزوين ديال تو لي جور. انا شريتو لماماغي باش كيديروا كل نهار داك الروايح اللي غاليين يعني طبعا كيديروا غير باش نكونوا خارجين اونصابل نهار ماشيين هذا غادي شي حد وهذا. وديال الخدمه ديال شاك جور يدار غير هذا بارك زعما ما كاينلاش راكم عارفين لي بارفون الغاليين كنبقاو نقتصدوا عليهم. مي سينو هذا زوين ديال كل نهار وريحته صراحه زوينه بزاف. هو كيفاش داير الا كنتو انتريس. ودايوغ الا ما عندكمش مينيسو في المدينه ديالكم راه عندهم ان سيت جو بونس مينيسو.ma كتكومونديو. واللي زوين هو ان لا ليفرازون غراتويت ملي كتكملوا 200 درهم داشا، دونك سي توب توصلكم حتى للدار. الا ندوزو دابا لي برودوي ديال الهير. اول حاجه هو هاد الشامبو هذا بيبي شامبو ديال الوليدات الصغار من عند لا مارك شيا مويستر. هو كيفاش كيجي راه فايت هضرت لكم عليه بلوزيغ فوا. دابا ساهله كنت كنستعملو الازار وبديت انا كنستعملو من نهار حسنت شعري وانا كنغسل غير بهاد الشامبو. صراحه توب، خفيف، كتحسش فيه كيضر
الشعر. الا كنتو فريمون فواحد لا بيريود اللي بغيتو الشعر ديالكم يرتاح، ما يكونش كتغسلو بشي شامبو هكا مجهد عليه وهذا، هادو ديال شيا مويستر اون جينيرال زوينين، وخصوصا هاد لاكام ديال بيبي. ولا تقدروا تستعملوا غير الشامبوانات ديال الدراري الصغار، غير هو تكون شي حاجه زوينه، حيت كاين ديال الدراري الصغار وكاليتي عيانه. لي زانكادون زوينين، فيه الخرطال، فيه الماء ديال الروز، وفيه الزريعه، ديك الزريعه الكحله، سيتاتيغ الزيت ديالها. دونك صراحه لي زانكادون زوينين، وفيه مفيهش بزاف ديال الحاجات الخايبين اللي ممكن نلقاوها في لي برودوي. دونك سي ان فري توب. هذا راه كاين في اي هيرب، كيتباع لاكام شيا مويستر كامله غتلقاوها في اي هيرب. نيكست برودكت هو هاد البرودوي هذا، سان ليفين كريم، ولا داك الكريم اللي كديروا شعركم كتخليوه، ماشي ضروري تغسلوه. هذا مصايب اباز ديال الكوكو. دونك لي زانغريديون ديالو زوينين الصراحه. انا هادشي اللي عجبني فيه، مفيهش بزاف الحاجات الخايبين، وفيه بزاف الحاجات زوينين. من غير الكوكو فيه الشيا باتر، ديال الزبده ديال الشيا. دوكا هذا زوين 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 صراحه. كتعرفوا انكم كديروا واحد الحاجه اللي كلين لشعركم، اللي ما غاديش تضروا. خصوصا انا كي قلت لكم، من نهار حسنت خديت قرار انني نبقى في واحد لا بيريود الماكسيموم بوسيبل ديال انني نبقى في دي برودوي كلين حتى يطول شعري. ديك الساعه نشوفوا هاد القرار واش يتبدلوا ولا. مي بوغ لو مومون الا بغيت ينوض ليا شعري مزيان، ما يكونش فيه البيلد اب، داكشي اللي كيبقى يتجمع على الزغبه، ما ترجعش ليا شوت مره اخرى، على الاقل من برا ما نكونش كندير ليه شي حاجه اللي يضروه. دونك هذا من الحاجات اللي صراحه خديتهم من اي هيرب وجبني زوينين. خصوصا انه ان مو رابور كاليتي بري، فيه 250 ام ال، مي فريمون كيدوز فريمون شحال هو عندي. دونك كنستعملو بزاف بزاف بزاف، خصوصا في الصيف كنستعملو بريسك يوميا. دونك توب. الوغ ساليت هاد باتيست هذا. الا بغيتو باتيست واحد ولا بغيتو شامبون سيك واحد، خذوا هذا، لان باتيست فيهم بزاف ديال كاع. كاين هذا كيرطب، هذا كاين. دونك هذا او ميم طون شامبون سيك. اللي زايد على الاخرين هو انك يخلي ريحه زوينه في الشعر. دونك انايا في نظري الا غتاخذوا باتيست واحد، خذوا هذا الخضر هذا، راه كتبين لوكس. وي سي لوكس، هاهي زوين زوين. ساليت هاد السيروم هذا نورمالمون خديته حيت كتبان فيه انه كيبروتيجي من الحراره اللي كتوصل حتى ل 230 دوغري سيلسيوس، اللي كتكون بلي بلاك. وشيمات انايا كندير لي بلاك بزاف، كنت كنديرهم لافرانج ديالي، وكنحاول نستعملو قبل ما ندير لي بلاك باش ما نحرقش شعري. هذا من لا مارك غارنيير فروكتيس. ما كاينش هذا في لي غران سيرفاس، ولكن غتلقاوه عند كنقولوا حنايا كيبيعوا سلعه الشمال، راه كيجيبوه. كان في كاع بزاف ديال لي فيل كاين، كتلقاو شي بلاصه كيتباع فيها داكشي ديال الشمال. حنايا في قنيطره كاينه في الخبازه، كاين واحد الدرب الورد ولا الدرب الشمال، كتلقاو عنده كاين بزاف ديال الحوانت كيبيعوه غير داك لي برودوي اللي كيدخلوا من سبليون تو سامبلومون. الوغ هذا تلقاوه عندهم، اولا غتلقاوه عندهم اللي كيجيبوا لي برودوي ديال الالمان، حيت هذا ابارامون مكتوب بالالمانيه كنظن هذه. دونك غادي تلقاو حتى عند الناس اللي كيجيبوا داكشي ديال دي ام برودوي ديال الالمان، راه ولاو مؤخرا. دونك كان زوين الصراحه، وحسيت به انه حتى كان كيبر. ما نعاودش نشري لانني مبعده بور لانستون على لي سورس دو شالور دو توت لي فاصون، ما عنديش لاش غادي نشريه. اول حاجه في برودوي ديال تستعمل لو كور كامل، لو فيزاج اي لو كور، هي هاد لا كريم هادي ديال ميكس اب، سميتها سيكا كريم. هاد لا كريم هادي كتصلح لي زون فراجيليزي، شي بلاصه اللي بحال دابا انا الوقت اللي كان جاتني ديك الالرجي ديال الشمس من مورا ديك لي بغولو، وداكشي كندير لهم هادي وكتخفف فريمون، كتصلح الحراق. ديروها غير على الجرح اللي كيكون محلول، اما شي حاجه هكا حراق، شي بلاصه هكا طايبه، ايريتي، ليكزيما، لي تراس، شي حاجه خلات لكم شي حرقه ولا شي حاجه خلات لكم تراس ولا شي حاجه، ديروها هادي راها زوينه. وسا كوت با شير، كتلقاوها غير في لي غروند سورفاس، جو بونس شي 60 درهم كنظن. دونك لو بري ديالها زوين وكدوز صراحه، دوزت ليا. ويلا عاودت شريت واحده اخرى في ميم ستيل. كاينه هذه سيكالفات، هي راه معروفه هذه. باغ كونطخ تلقاوها غير في لي بارا فارماسي. طوب هذه، هي خصها تكون عندكم، كتصلح العائله كامله، لي بيبي، الطياب،
كاع لي بوبو ديال لابو كتصلح ليهم هادي، وما كتصلح حتى لابو سونسيبل. دونك زوينه هادي حتى هي ان فري توب، هادي خصها تكون عندكم. مابقاش هي بزاف، قول لي 4 ديال لي برودوي. الوغ نيكست برودكت هو هاد البرودوي هذا من لا مارك ميو، كان جا في لا لوك فانتاستيك بوكس. هذا كيستعمل لا سيلوليت. سي فري كو لا سيلوليت باش تحيد سي كلكو شوز عندها علاقه مع الماكله مزيانه، با ترو سكر با ترو غرا. مهم ان ريجيم اليمونتير بالنسبه للناس اللي كيعانيو من سيلوليت باش تنقص لكم من لانتيريور، هي كتعالج سا سي سور. مي انا هذا اللي خدمته دوك لي فيرجيتور اللي جاوني من مورا الولاده. سي فري كو كنت كنرطب كلشي باش كنت حامله، اي بورطون بقاو الشريطات. هذه الصراحه درتها من مورا ما ولات في ديالها كان زوين، لان دابا نقصوا ليا لي فيرجيتور بزاف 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 دابا بلا ما نقارنوا مع في الاول. الوغ هما راه كيبقاو راكم عارفين، ما نقولش انهم تحيدوا 100%، ولكن هذا الكريم هذا صراحه كيدير شي حاجه. هذا الكريم كيدير شي حاجه. الا كنتو انتريسي ها هو وغادي تلقاوه في لوك فانتاستيك بوان اف ار. هذا سي ان توب بور موا، دار ليا ان تروك. هذا المساند الرسمي ديالي اللي كان مؤخرا هو هذا البروم سولير ديال ميكسا. صراحه هو اللي ساندني في هاد لابيريود، هاد المحنه ديالي مع الالرجي سولير. هذا هو اللي كانت لابو ديالي كتحملو. كنت كنديرو لوجهي كاريمون، ماشي غير اليديا والبلايص اللي كانوا كيتعرضوا للشمس، كنت كنديرو حتى لوجهي وما كان كيدير ليا والو، ما كاينش كيحرقني. البرودوي الوحيد ولا ليكرون الوحيد سولير اللي ما كانش كيحرقني هو هذا. ما كتبين فيه بوسونسيبل حتى بوسونسيبل، كاين بزاف د الحاجات مكتوب فيهم بوسونسيبل كديروها كتحرقكم. دونك هذا عينيكم مغمضين. كنت كنديرو plusieurs fois par jour sans aucun problème. حتى هو راه ما كيبقاش كيبري، صراحه زوين بزاف. الا كتقلبوا على شي حاجه هكا فاسيله اوتيليزي وتستعملوها لو فيزاج ولو كور و بري رخيص، وكتلقاوها غير في لي غران سورفاس. هذا خديته غير من كارفور، كان بشي 160 170 هكا. مي زوين بالنسبه لا كونتيتي اللي كانت فيه. راه فيه كانت فيه 200 ام ال وكيدوز فريمون كيدوز. وانا راه كنت كنستعملو بزاف، داكشي علاش قربيت عليه. هادشي اللي بقى فيه شويه صافي غادي نحيد. لاست برودكت بقى جوج ديال لي برودوي. الوغ كاين هاد ميستيلا هذا بروم بالنسبه للوليدات الصغار. هذا او رافريشيسونت كوافون تو سكو فو فولي، كتمسحوا ليهم بها وليداتهم وجيههم. داكشي كنت كندير حتى انا. هادي صراحه سيتون او لي زوينه للوليدات الصغار. من نهار زاد عزر وانا كندير عليه، بعد كنت كنديرها له في شعره في وجهه هكا بالمره، كنبغي نمسح ليه وجهه ولا شي حاجه. صراحه زوينه، كان كيتوليريها، ما كانش كيديرو دي بروبليم. ساشون كو هو شيامات مع كانت في عنده الرجي ديال الحليب، درت واحد شويه د ليكزيما هنايا في جبهتو، كنت كنديرها له، ما كنت كدير له حتى شي مشكل. دونك هذه زوينه بالنسبه للوليدات الصغار والكبار اللي عزيز عليهم الريحه ديال الدراري الصغار. لاست برودكت هو هاد لو اوكسيجيني. ايكوتي هاد لو اوكسيجيني خصو يكون عندكم. كاينين اللي كنسمع به وكاينين لا. فيه بزاف عنده بزاف ديال الفوائد، منها وانه الا عندكم هكا شي كحوليه في شي بارتي من لو كور ديالكم، شي حاجه كانت اغيتي وتحولات انها تولي البو ديالها فونسي، هذا كيعاون انها ترجع لا كولور انيسيال ديالها. مكاينش ديك الكلمه ديال كتبيض، مكاينش شي حاجه كتبيض، كتكون عندك لا كولور ديال لابو ديالك هي اللي كترجع، غير هي كتكون هوموجين، ما كيكونوش فيها لي طاش. هذا كيعاون ان هذوك لي طاش ينقصوا. بحال دابا مثلا في لي زيسيل اونتر لي جامب. مهم هاد لي زون هادو ممكن تستعملوهم، وهو او ميم طون انتي بكتيريان. خذوا ديما هذا ديال 3% لا اقل ولا اكثر، هو اللي كيصلح لابو باش ما تضروش لابو ديالكم. دونك هذا زوين، راه كيتباع في لا فارماسي ولو بري ديالو راه ما غاليش. هو فيه او اوكسيجين باش ما يتغلط لكمش مع شي حاجه اخرى. دونك هذه كانت لا فيديو ديالنا اليوم. نتمنى انني ما نكونش طولت عليكم. حاولت غير نبارطاجي معكم كاع لي برودوي فيني اللي عندي قبل ما نحيدهم عليا. سا دون دي زيدي. قلت لكم الانسان ملي كيشوف لي زافي بزاف ديال لي زافي مزيانين على واحد الحاجه كيقدر يزعم عليها، والعكس الا كانوا لي زافي خايبين راه ما كيشريهاش، ما يضيعش فلوس ديالو عليها. ان توكا كنتمنى هاد لا فيديو تكون عجبتكم، فاتكم في شي حاجه. الا كان شي انفورماسيون نسيت ما قلتها ولا بغيتو تعرفوا اكثر على شي برودوي، كتبوا لي غير كومونتير، غادي نقول لكم كاع داكشي اللي بغيتو تعرفوا.
ونخليكم هنا نتلاقاو في une prochaine vidéo. Ciao ciao.